السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله نهاركم بكل خير. والحمد لله ما زالت الانتصارات تتوالى والفتوحات تتوالى والنصر يتوالى والجيش يتقدم والميليشيا تتقهقر وتتراجع وتجري معردة، والحمد لله رب العالمين. تعود منطقة الرضمة وبيكا ومناطق كثيرة بغرب مدني إلى حضن الوطن، نحمد الله ونشكره. وفي هذه المنطقة التقت قواتكم الباسلة المتحركة من المناقل إلى مدني بمتحرك فزع الجنجة المتحرك لمدني، وأبادته إبادة تامة، نحمد الله ونشكره. ويشهد شهود عيان بأنه حسبوا 60 عربية مدمرة وأكثر من 120 فطيس حسابا باليد، وكثير من جابوهن حيين يفرفروا، وهروب الكثير في متنكرين في زي النساء. يا اخواننا دي المرة الثانية ننبه، في هروب الآن من منطقة بيكا ومنطقة غرب مدني، في هروب في شكل النساء وفي شكل العلماء أئمة المساجد، يعني ناس مثلوا لبسوا العبايات اللي بيلبسوها شيوخ المساجد والعلماء علماء التبليغ، وكذلك في بعض الناس لبسوا ملابس النساء سواء كان توب أو عباية ونقاب. فعلى قواتنا المسلحة التعامل مع الناس ديل بحذر شديد جدا جدا. الناس المتحركين في غالبا ما يطلعوا بمنطقة النيل الأبيض لأنه ما عندهم مخرج إنه يمشوا لأي محل تاني. إن بقوا داخل الجزيرة فالجزيرة مآلها إلى التحرير، الجيش متحرك وحيحرر الجزيرة كلها، وما حيبقى شبر من تراب الجزيرة إلا وتطأوا أقدام قواتكم المسلحة وتحرروا من دنس الكفر الفاسقين. دارنا ننبه لها الناس إنه الجنجة ديل برضو تاني مرة برضو اتنكروا في زي النساء، وهم أصلا نساء، والله أصلا نساء، يعني ما رجعوا لحقيقتهم، لأنه قدر ما يتزنقوا قدر ما تضيق بيهن الوسيعة قاعدين يلبسوا ملابس النساء ديل. نحن اللي بيقولوا جينا من الله طقيق، ونحن اللي استلمنا بيوت الناس قنقر، ونحن يا أخي ده الكذب ده ما حده قريب. فالآن الجيش جاكم طقيق ما من الله، جاكم من إدارته، نحن من ما عندنا طريقة نتوصلنا لله سبحانه وتعالى عشان نجي من عنده. أما نحن بنجي بأمر الله سبحانه وتعالى متمسكين بكتاب الله وبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، مؤتمرين بأمر الله وبنتقدم مجاهدين، والله سبحانه وتعالى معيننا في كل ميدان. وعشان كده ننبه قوات الشعب المسلحة، ناس الأمن والاستخبارات وناس المباحث الجنائية وكل الأجهزة الأمنية، إنه أي امرأة منقبة أو لابسة ثوب ومغطية وشها، النسوان ديل افتحوا وجوهن وتأكدوا من إنهن نسوان. الرجال المتنكرين في شكل أئمة المساجد اللابسين لبس الناس الدعاة الواعظين ديل برضو تأكدوا منهم تمام. الناس ديل هاربين وأصلا مصيرهم والله بيطلعوا على جهة جبل أولياء أو كمان بيطلعوا على جهة النيل الأبيض. فلذلك يجب على قوات شعبنا المسلحة التدقيق شديد، والمواطنين يجب عليهم أن ينتبهوا، ونرجو من المواطنين تشير هذا الفيديو حتى يصل لأكبر عدد من الناس، لأنه ده أمر مهم جدا جدا، وما نخلي الناس دي ينتشروا ولا نخليهم يصلوا لأي موقع. فما بقى شيء والله يا جماعة، بيننا وبين النصر لم يتبقى شيء، باقي شيء بسيط جدا جدا، والناس دي نهلكهم عن بكرة أبيهم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحصيهم عددا وأن يقتلهم بددا وأن لا يذر منهم أحدا. اللهم من يؤيد الدعم السريع ومن يقف مع الدعم السريع ومن يساند الدعم السريع، اللهم عليك به، اللهم عليك به، فإنك تعلم إنهم مفسدون. اللهم اقتلهم، اللهم أهلكهم، اللهم دمرهم، اللهم خذهم كما أخذت الطغاة السابقين بقدرتك وعظمتك وسلطانك يا قوي يا متين. وصل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين، والسلام عليكم ورحمة الله.